محيجبات سخونين حارين في هذا البرد، ما عندي ما نحكي لكم. شاهدكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. اول مرة نجرب عجينه ال mixeur، يعني صراحة النتيجة بهرتني، قلت نتقاسمها مع خياتي. شوفوا العجينة الله يبارك كيفاش تعطيك الطوع، تلعبي بها كيما تحبي، اي مبتدئة تقدر ديرها. نبداو على بركة الله بالصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. هنا عندي زوج كيسان سميد كيما راكم تشوفوا، نغربلهم، نزيد عليهم غرفة صغيرة تاع الملح. والسر اللي يخليه ما يجيكش شغل معلك ولا معجن كيما نعرفوا الفرينة دائما شغل ما تجيكش كيما السميد، هي درت لها شوفوا خميره تاع العجين على راس المغرفه، هذه تخليها شغل يجيك شغل سميد وحده، تحسيه comme si ما درتيش كاع الفرينة. نزيد لهم زوج كيسان تاع الماء كيما راكم تشوفوا معايا، ونحركهم غير بالمغرفه pourvu que نخلط برك المقادير. من بعد نجيبو ال mixeur كيما راكم تشوفوا هنا، تحسوا بلي العجينة ثقيلة، mais بالعقل بالعقل تبدا تخفف لكم، تولي لكم كي تاع البغرير. شوفوا اني نميكسي ونحبط الجوانب باش يتميكساو لي même هما. تحسي الحبة تاع السميد تاعك دابت، ما قعدتش هكاك شايده روحها، تولي لكم العجينة كي تاع البغرير. هنا نحبسو ال mixeur كيما راكم تشوفوا، زدت لها الفرينة. هنا عندي كاس الاول تاع الفرينة، ندخلو مليح في العجين ديالي. bien sûr كاس واحد ماهوش راح يكفيني، درت من بعد نزيد الكاس الثاني. انا هنا ما كفاونيش زوج كيسان، هما généralement كانوا يقولوا دايما زوج كيسان، mais انا ما كفاونيش زوج كيسان كيما راكم تشوفوا. دوك نوري لكم يعني تقعد لي شوية طرية. شوف كيما نقولوا دائما على حسب السميد والفرينه تاعكم. شوف تحسيها تتلاصق، هنا impossible تشكلي الحبيبة تاعك تاع المحاجب ولا. زدت لها ربع كاس تاع الفرينة كيما راكم تشوفوا معايا. دخلت هاد الفرينة مليح في العجينة ديالي كيما راكم تشوفوا، ما تسحقي عجين ما تسحقي والو، l'essentiel تدخليها. شوفوا الله يبارك العجينة كيفاش راهي، غطيتها بال sachet وحطيتها de côté هكذا باش ترتاح لي. نولو la sauce تاع المحاجب. انا نحب المحاجب على الطريقة التقليدية، ni زيادة ni نقصان. عندي بصل، زوج حبيبات بصل، حبه طوماطيش، جوج سنات توم، عندي ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، عكري حلو الحار يعني فلفل دريس، مغرفه طوماطيش، زوج مغارف زيت. تحبي تزيدي قزبر ديري، mais انا نحب فلفل كحل، عكري، راس الحانوت كما قلت لكم. درتها على نار هادية. هنا من جهة واحدة اخرى درت شوية viande hachée مع سنة توم، شوية فلفل كحل، شوية ملح، كان يتقلاو لي. وليت les boules ديالي، وليت العجينة تاعي عفوا باش نشكلها des boules. شوفوا الله يبارك كيفاش يعني مطاطيه تعطيك الطوع. انا هنا برك ما خليتهاش تريح، le temps اللي وجدت برك حتى شعلت الاخرين فوق النار جيت ندير لها les boules. شوفوا الله يبارك العجينة ما شاء الله، يعني كنت راح ندير حبيبات كبار وليت صغرت شوية. شكلي كاع les boules ديالك وعاودي غطيهم وخليهم يتنحطوا. شوفوا الله يبارك، شوفوا العجينة ما شاء الله، تقولي عجنتيها دلكتيها، تلعبي بيها كيما تحبي. يعني ننصحكم بهذه الطريقة ما شاء الله. مور ما كملت كيما راكم تشوفوا غطيتهم le temps اللي يطيب لي الحشوه ديالي. هنا كيما راكم تشوفوا مور ما طابت، اي مازالها سخونة، فرغ شوية في الطبسي bien sûr باش تبرد لي. المبتدئات surtout jamais ديري la sauce في العجينة تاعك تاع المحاجب وهي سخونة تقطعها لك. شوفوا هنا العجينة الله يبارك كيف ما خليتهاش تريح يعني بزاف للامانة، يعني تلعبي بها كيما تحبي، دائما بالاستعانه بزيت. même كي درت les boules كيما شفتوني كنت حتى شمختي يديا بشوية زيت. شوفوا الله يبارك تتحل وحدها ما شاء الله. ودائما كي تحلي العجين تاعك basé على الطروفه ماشي على الوسط، باش الوسط دائما يجيك خشين. والا ما خفتي ولا تقدري تقطعي papier sulfurisé ولا papier de cuisson، هذاك قيس الحبة تاعك تاع المحاجب. شوفوا الله يبارك حتى ال plan de travail تاعي وباين. الحشو ديري الكمية اللي انتي كي حبتها. كيما راكي تشوفي معايا هذه الطريقة الاولى كيفاش نطبق، يعني كل جهة وحنا عندنا وكيفاش نطبقها. هنا شوفوا درت قبل حليتها complet ومن بعد درت الحشو. طبقيها كي البرية كيما نعرفوا كاع المحاجب تاعنا، ونديها في طاجين ديالي. ما لازمش وقت تخافوا منه parce que يعني اسهل منه ما كانش، surtout كي تكون العجينة تعطيك الطوع. شوفوا الله يبارك، قد ما كي تخدمي قد ما تكون تنحطت قد ما تعاونك اكثر. هنا الطريقة الثانية تاع التطباق تاع الحبة تاع المحاجب، كما قلت لكم دائما بازو على الطروفه. شوفوا طبقوا جهة قبل باش هنايا surtout المبتدئات مليحة ليهم هاد الطريقة باش تقوي برك كي تكوني احترفتيها ما تقطعيهاش من التحت، تحطي الحشو ديالك وتكملي تغلقيه عادي. شوفوا الله يبارك العجينة كيفاش تلعبي بيها كيما تحبي. شوفوا كيفاش يعني ما شاء الله روعه روعه. وتديها للطاجين كيما قلت لكم، تقدري ديري papier de cuisson على قيس حبتك وديريها. كي تحطي في الطاجين ما تخافي منها ما والو، تسقميها déjà هي اصلا هي مساوية، تسقميها غير شوية بيدك. شوفوا كيفاش دير هذوك الفقاعات وتتنفخ لكم، تعرفوا بلي العجينة شغل معجونه، يعني عجينتك ناجحة الله يبارك. ويكون الطاجين كبير تقدري طيبيه بزوج بثلاثة، تحسوها خفيفة، تحسوا العجينة خفيفة. علاش قلت لكم بهرتني النتيجة، ما كنتش نستنى فيها. شوفوا الله يبارك يتفخفخ وحده في الطاجين ما شاء الله، جاو خفاف روعه. تحمر كل واحد كيفاش يحبهم، انا نحبهم محمرين يعني في كاع les côtés، ماشي يعني محمرين ماشي محروقين، ماشي بيوضه، ما نحبش المحاجب كي يكونوا بيوضه. حتى تكملي كاع الكمية. هنا وليت لهادوك اللي ندير فيهم viande hachée، كي تقعد لي شوية la sauce نفرغ عليها ال viande hachée تاعي نحل عادي. هنا سمحوا لي خياتي كنت داير في بالي نصور مليح و en fin de compte ما شدتليش مليح. شوفوا قطعت هذاك المثلث بصح ما كملتوش كاع للوسط، طبقت هاد الجهة على اختها كما قلت لكم باش تقووا كي تكونوا حترفدوا وتحطوا la sauce. هنا كما قلت لكم خلطت ال viande hachée مع la sauce الاخرى اللي يحب يعني ياكلهم بال viande hachée. ومن بعد نطوي الجهة اللي قعدت لي كما راكم تشوفوا، نزيد هذاك الاخر اللي قعد لي هنا pourvu que واحد يبدل برك الشكل، ونديها لطاجين طيب لي كما طيبت الاولي. نشوفوا النتيجة كيفاش تجي الله يبارك ما شاء الله، شهيتكم في الجنة، يعني شكل رائع والبنه اروع. ننصحكم يعني بها، ما فيها تعب ما فيها والو. في هذا البرد تجيكم خفيفة من الداخل ما شاء الله. شوفوا شحال خفيفة الله يبارك، يعني شوفوني نقسم فيها يعني طرية طرية فوق ما تصوروا. شوفوا ماشي معلكه، تتقسم facilement الله يبارك، يعني عجينه ناجحة ما شاء الله عن تجربه. نتمنى تجربوها وتعجبكم، ونتلاقاو في فيديوهات ما خير. بقاو على خير.